سلام بنات، لاباس عليكم؟ هانيين؟ صباح الفل. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين مزيانين؟ انا اختي يا الله فايقه، كان عليا شحال هذا خاصني ندوز. واش غنقول لك، واحد المدة دابا صعيب الحال، تعطلت بزاف على تدويزه والعينين ما عادش يديروا اللحم نهائيا. ايوا هادشي اللي كاين، خليكم معايا نمشيو عند الطبيبة ونقول تشوفوا ديك الساعة شنو غتقول لينا، نشوفوا شنو غتقول لينا، شوفوا كيفاش. وهانا يا البنات وصلت عند الطبيبة وغادي نشوفوا ان شاء الله اشنو غتقول لينا الطبيبة ملي غنمشيو لعندها باذن الله. المهم حنا غادي طالعين بشوية بشوية بشوية، غادي نطلعوا ان شاء الله. وباش ما كان انا غنخليكم مع الفيديو كامل باش تشوفوا معايا. خاص كل زعما ما خصش المدة بزاف باش تكون طويلة باش تدوزي على عويناتك ولا شي حاجة. انا طولت قبل ما نولد هداية، قبل ما نولدها ما دوزت شي واحد المدة دابا. ايوا نشوف الطبيبة شنو غتقول لينا، واش غتقول لينا تعطلتي ولا هذاك هو الوقت، ولا نشوفوا شنو غتقول لينا. مازال هادشي اللي كاين حبايبي، ونتمنوا بالشفاء ان شاء الله لكل شيء، واللي عنده عوينات يحافظ عليهم، ما كاينش محسن من العوينات الحقيقة الله هي هذه. العوينات مهمين مهمين بزاف، وهادشي اللي كاين. وهانتوما بلي داكشي عندها زوين البنات، انيق والصباغه جديدة، باقي كلشي. يمكن هاد السيدة مازال ما قديماش وقيله بزاف. المهم كلشي الاثاث نقي وكلشي جديد. ويا البنات دخلت ودوزت عند الطبيبة وقالت لي صيبت لي واحد التقطيع بعد العيني، واحد جوج كل عين صيبت فيها جوج تقطيعات باش يتحل الشبكة ديال العين. عرفتي شنو كيديروا في العين؟ كيديروا الضبابه ضبابه ضبابه ضبابه، واحساس خايب والله الا. عرفتي الشعه ما كتبقاش تحلي عينك، ما كنتيش تحليها في الشعه مازال. ايوا هادشي اللي كاين باش تشوف زعما واش العين مقيوسه من الداخل ولا شي حاجة فيها شي بحال كيف ما قالت لي بحال شي خمشات كيكونوا فيها هكا ولا هذا. الساعة الحمد لله ما كاينش داكشي. وكل واحد قالت لي يعني كل واحد وكيكونوا المعلومات على العين ديالو، ما يمكنش قالت لي نعطيك المعلومات نتيا على عينك، غادي يكونوا الناس بحالك. ممكن قالت لي كل واحد وكيكون شنو عنده. وصافي شافت لي tension ديال العين لقات مزيان، لقات حتى هو كلشي هو هذاك. ايوا ان شاء الله المهم دازت النتيجة زوينة وعجبني الحال، يعني عينيا ولاو احسن من كان، احسن من التدويزه اللي كنت قبل، يعني ما شاء الله. يعني تحسنوا لي عينيا شوية عينيا. ايوا هادشي اللي كاين الحبايب. وصافي من تما جيت هنا البنات عاوتاني غادي نشوف زعما اش من كار غيجيني واش من شكيل عاوتاني جديد. انا ما بغيتش الكحل وما بغيتش هذوك ديال البلاستيك، ولكن الله اعلم غنشوف على حسب حساب الزاج اللي عندي انا واش غادي يجيني مع الكادر اللي غنبغي او لا لا. وهذا الفيديو غنحاول نحطه يعني باش تشوفوا معايا وتقولوا لي حتى نتوما اين واحد اين كادر عجبكم. كنتمنى ان شاء الله تجاوبوني، حيت هذا الفيديو ما بقى ما خديتش وما غاديش ناخذ حتى نشوف اين وحدين اللي غيجيو معايا مازال، وبغيت شي شكيل يكون زوين. وهادشي اللي كاين البنات ان شاء الله كنتمنى. المهم تنتمنىكم تعزلوا معايا في اقرب وقت، واللي عجباتو شي حاجة يقولها ليا، واللي عجبو الشكل اللي عجبو يقول ليا عليه. وهادشي اللي كاين. واليوم انا يلاه مشيت عندها، وملي مشيت عند الطبيبة وجيت مازال عجبني الحال الصراحة الله، حيت قالت لي الحمد لله عويناتك غاديين مزيان، يعني ما كاينش شي حاجة اللي ناقصه الحمد لله. تبعت النظر في هاد المدة هذه كاملة، يعني كاين علاج الحمد لله. هادشي اللي كاين. انا هنايا غطيتها على حساب دوك البنات، ديك السيدة والبنت ديالها، هذا علاش. ايوا شوفوا معايا نتوما هنا وقولوا لي في اللي عجبكم. هانتوما يا اختي، هانتوما صراحة عجبوني شي وحدين، ولكن واش غيجيوني مع الزاج ولا لا؟ المهم انا قلت ليها حتى من بعد ونعاود نجي عندك في العشية او لا غدا. المهم نشوف على حسب، ونمشي نشوف شي بلاصة عاوتاني ونشوف الا عجباتني شي حاجة ديك الساعة. انا ما واقفاش عليهم 100%، حيت عندي دياولي دابا مديبانيه بيهم، زعما ما واقفاش عليهم ولا بد اليوم ولا بعدو، حتى نشوف اللي غيجيني، نقلب على شي حاجة اللي غتجي معايا. وبالنسبة لهاد السيدة اللي مشيت عندها دابا هنا، قالت لي على حسب ثاني مثلا تيكونوا ديال الشوف عادي، بحال دابا اللي وجهو داير هكا ووجهو غليظ شي شوية، خاصو شي حاجة كبيرة، ماشي شي حاجة اللي صغيرة. هادشي اللي كاين. وجبدت لي هنايا هاد اللعيبات هادو حتى هما كيديروا اي وحدين بغيتي زعما ولا على حسب الزاد ديالك حتى همايا، يعني بالنسبة للشمس ولا هكا كينقصوا عليك حتى هما زوينين الا بغيتي تستعملهم، ما كتحتاجش دير سميتو. شحال كيكون الثمن ديالهم؟ ديال الشوف يعني حتى هادو زوينين. وهنا انا كنعزل وغنشوف وغنخليكم تعزلوا معايا وحتى الفيديو الثاني ونشوفوا ديك الساعة شنو كاين.